قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيبقى مدير البنت اللي رفضت ترتبط بيه من زمان علشان أكبر منه، فبيتقابلوا تاني وبيقع في حبها من جديد. فيا ترى هتوافق ترجع له ولا لأ؟ ده اللي هنعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع تحضيرات حفلة تخرج الطلاب دول لجامعة هانكوك. فبنروح للبنت دي واللي بتكون بتذاكر، واللي بنعرف ان اسمها بايك سوجونغ، ومستغربين عشان هي ليه بتدرس وهي اتقابلت في الجامعة خلاص. ومن الواضح انها بتكون بنت شاطرة جدا، فبتروح تاخد مظلتها وبتروح تسمعهم عشان هما بيتريقوا عليها، خصوصا ان ولا عندها مال ولا علاقات ولا حتى وعشان كده بايك بتروح تتخانق معاهم ومش عاوزاهم يتكلموا عليها وحش، عشان من الاخر مش هيعرفوا يتغلبوا عليها خالص. فبتطلع بتلاقي في انها وحيده على طول، وبتقرر تمشي مع باقي الطلاب عشان تروح. وفجاه بتفكر في ان الشاب ده بينادي عليها بس بيكون على غيرها، وبتحزن، وده علشان هي وحيده. وبتروح تسمع اغاني وبتمشي على طول في الجو الممطر ده، وده علشان محدش بيحبها. وكانت بتتمنى في انها تلاقي شخص تعرف تعتمد عليه ويكون معاها في حياتها، او انها حتى تلاقي حبها الاول اللي لسه مش عارفه تلاقيه خالص. فبتروح وبيكون اخوها بايك سوبين بيلعب الالعاب، وبيكون مش مهتم باي حاجه في البيت خالص، وكل اهتمامه بيكون بالالعاب اصلا. وعشان كده سجونغ بتروح ترتب كل حاجه في البيت وبتخلص وبتتحضر للنوم، وده كله سوبين بيكون بيلعب زي ما هو. فبيعدي الوقت مع فوقان بايك سجونغ على زي اخوها اللي بيكون بيلعب طول الليل على الالعاب، وبتروح تمسك فيه وبتشتكي لاباه ونصب، واللي بيكون مش عارف يتحكم في ونبين من تاني وبيكون مدمن على الالعاب دي. وبيعرفها ان بقى الطلاب بيقللوا منه علشان هو اقل منهم في اي حاجه، وعشان كده بتقرر تروح تلعب مكان الالعاب دي عشان توصله لاعلى مرحله موجوده. وبتكون هي اللي بقت تلعب لوحدها، وبتقرر في انها تلعب اكتر علشان تكون في مستوى اعلى. وبالفعل بتكون اخدت الالعاب دي وحرفيا بتروح تمشي عشان تعمل المهمه بتاعتها، وبتمشي علشان تتخلص من الذئاب واللي بتكون هتتخلص منه. بس في شخص بيجي بيطير وبيخليها مصدومه، وبيقرر يخلص عليه، والشخص ده هو اللي بيكون التنين الاسود اللي في مستوى 72. وبتروح تتخانق معاه عشان ده موقعها وازاي يدخل في عملها كده. وبتتخانق معاه بتعرفه في ان عمرها 19 وهو عمره 22. وبتكون تتخانق معاه وعايزين يلعبوا في الواقع، وفجأة ذئاب كمان بيظهروا وبيقرر يروح يحاربهم على طول. وعشان كده هي بتقرر تروح تقاتل فيهم برضه، بس بتكون ضعيفة، وده على عكس بانجيون اللي بيكون في اللعبة التنين الأسود، وبيكون بياخد القوة وبيلعب وبيهزم كل الذئاب دول. بس بيكون طاقته بتقل بشكل كبير وكان لازم يرجع، وعشان كده بيلاقي في ان المعالج مش محتاج لترياق وبتعالج نفسها بنفسها. وبيقرروا يتعاونوا سوا عشان يخلصوا على الذئاب، بس طاقة التنين الأسود دي بتكون بتضعف، وعشان كده المعالجة بتقرر تروح تعالجه وبينقذها منهم، وبيأثروا ببعض. بس بيوصل أقوى ذئب موجود واللي هو الذئب الأحمر، وبيروح يتحدوا سوا وبيهزموه من ضربة واحدة. وشايف إنها قوية جدا هو كمان، بس لسه مش طايقين بعض، وبيعرضوا عليها في إنها تكون شريكته، وبيبعت لها طلب صداقة وبتقرر إنها تقبله على طول. فبيروح السوق اللي في اللعبة عشان يشتروا حاجات، وبيلاقوا أشخاص ذات مستويات عليا، واللي هو بيكون فريقه بيتعرفوا على بعض وبيتفقوا على الانتصار على طول. فبيروحوا يشربوا سوا، والتنين الأسود بيوصل لأعلى مستوى، وكمان سجونها بيحصل لها كده. فبيروحوا يتفقوا على الألقاب وبيتصدموا في إنها بنت، على الرغم من اسم وصورة الحساب راجل، وبتخليهم ينادوا عليها باسم الفراولة وعايزين انهم يتجوزوا عشان يلقينا على بعض اصلا. وبيروحوا يخرجوا كمان في اللعبة وبيقضوا اغلب الوقت سوا، وبيكون بيفشل في انه يتحداها وبيتضايق. فبيقعدوا سوا وتتكلم معاه في انه يكون كويس في القتال علشان يستخدم قوته، وبتعرفوا انها ساعدت اخوها عشان يوصل لاعلى مستوى بدل من ان حد يتريق عليه، وانها بتكره ان اي حد يقلل منها او من اي شخص تبعها. وهي حاليا وحيده يعتبر في البيت بعد اخوها اللي لسه صغير وابوها المشغول وامها الميته، وبتنكر انها محتاجه لاي مساعده. بس التنين بيقرر في انه يساعدها ويهتم بيها في اللعبه وهيدعمها على طول وبيفرحها جدا، وبيعرفها في انه وحيد واكيد حاسس احساس الوحده كويس علشان هو ما عندوش اي اباء. وبتقرر في انهم يعتمدوا على بعض من دلوقتي علشان محدش فيهم يحس بالوحده، وبتأثر فيه جدا وبيركزوا بعض هما الاتنين هما مبسوطين. وبتفضل سهرانة وبتتكلم معاه وبيتفقوا على المقابلة على طول، وبتكون مبسوطة. فبتخلص دراسة وبتشاركوا كل حياتهم مع اللعبة، وبيفضل يتراسل معاها حتى بره اللعبة، وبيبعتوا رسائل لبعض، وبيلاقوا في انهم شبه بعض جدا. ولما بيعدي السنين بيحتفلوا بيهم سوا، وبيفكروا في انهم هيشوفوا بعض قريب، وكل واحد عاوز يشوف التاني. فبيعدي الوقت وفراولة اللي هي سجونغ بتقرر تروح تتحضر علشان يتقابلوا. ومن هنا بتيجي المحترفة الكبرى اللي شايفة في انها جميلة جدا، وتاني واحد بيجي وبينادي عليها وبتشوفه وبتركز فيه جدا، بس مش بيطلع التنين الاسود. وبقى الفرق بيجوا بيكونوا لسه ما شافوش التنين الاسود علشان ما كانش بيحضر اي اجتماع ليهم.
واكيد هيحضر مخصوص عشانهم وعايزين يشوفوا هيكون عامل ازاي. ومن هنا في شخص بيجي وسجونغ بتفكر في ان ده هو التاني الاسود وبتشوفه، بس بيكون هو شخص تاني خالص، والكل بيتصدم وبيعرف نفسه في ان هو التاني الاسود، وبيتصدموا من بعض هما الاتنين وبيرحب بيهم وبتكون مذلولة جدا ومش عارفين في انه ازاي يكون طالب في المدرسة المتوسطة وانه كده خدعهم، وبيفضلوا يسألوا في حاجات كتيرة وبيفضل مش عارف يرد خالص عليهم وبيفكروا في انهم يروحوا الكايروكي وده علشان يغنوا. ومن هنا بيروح يغني ومش عارفين يتصرفوا معاه ازاي، وخصوصا فراولة اللي هي سجونغ ومش مصدقه في ان الشخصية دي هي اللي كانت معاهم في اللعبة وحاسة في ان في حاجة غلط، وحرفيا قلبها اتكسر علشان كانت واخدة عليه جدا وتفضل تفتكر شكله في اللعبة ومش مستحملة الشخص اللي قدامها ده، واللي بيكون كان مركب شعر كمان والكل بيتصدم وهو بيغني وبيكون متنكر على طول عشان ده شخص تاني خالص، وضحك عليهم وبتروح تضربه علشان هو ضحك عليها وبتمشي، وبتكرر يروح معاها وبتأسف ليها علشان هو مش بيركز في العمر وكذب عليهم عشان ما يبانش في وحش قدامهم كده، وبرغم كل حاجة مختلفة بينهم فهم كانوا منسجمين مع بعض وانهم لبعض وان هي قدروا، وبيكون رومانسي جدا والناس متابعه ده ومستغربه بتفضل مش طايقاه خالص، وخصوصا لما بيعرفها في انها حب وبيرقى عليها وبيعرفها في انها كل حاجه في حياته وبيحرجها جدا والكل بيقول لها في انها توافق بما انه بيحبها كده، بس سجونغ بتقرر انها تبعد علشان هو في كل حاجه وحشه ومش عايزاه يعمل كده تاني، ويرجع طالب في المدرسه وبتكسر قلبه بعد ما قلبها اتكسر وبتمشي وهي بتبكي، وبيفضل يفكر فيها عشان المشكله فيه هو شخصيا، ومساعدينه بيجوا له وبيبكي عشان لازم يمشي ويروح الأكاديمية بتاعته، فبابا أخوها بيشوف إنها بتبكي جدا وده على غير عادتها خصوصا إنها حبيته وكانت مفكرة في إن هو حبها الأول وما كانتش عايزة شخص ملوش لازمة زيه كده. فبنجي العام 2024 مع سجونغ اللي بقت معتمدة على نفسها بشكل كبير ومش عايزة الشخص ده يستقال عشان هو بيهرب منها ومش عاوز يكون معاه في مكان واحد أصلا، فبنروح لاستعلام كيم ومديره عن الوريث لمجموعة يونغسونغ الإنشاءات واللي بيكون اسمه بان جيون، وده متخرج من جامعة هارفارد ومرتب في حياته وبيجمع حاليا مشاريع لمديرين مزيفين وقرر إقالة أشخاص كتيرة وبيهتم بعمله جدا وبيعمل كل حاجة عشان يكون الرئيس الجاي، فأنا بتجيله كون إن كيونغ مساعدته واللي بيكون هو شخص متنكر عشان يعرفه، وبيصدم اللي قدام إن هو بان جيون وحاول يوقعه عشان هو مش بيشتغل بشكل كويس وبياخد رشوة كمان، وبيروح يصدمه بشكل كبير وبيمشيه من عمله بالفعل. فبنروح لفرق التخطيط المكون من تشوي ويانغ جونسو وكمان كيم سوك واللي بيتفرجوا على فيلم رعب وبيترعبوا، بس تشو شايف ان القائده بتاعتهم بايك سوجونغ مش هتروح خصوصا بعد ما طردت المدير، وده حاجه بتخلي كيم مستغرب علشان هي يفرض باقل منه، فبيعرفوه في ان لها صلاحيات بده وبتركز مع كل شخص وبتروح تواجه كل شخص بالقوانين وبتضايق في اكتر من اي حد، والكل مسمينها في انها مديره قاتله واللي لما بتيجي بيخافوا منها على طول علشان هي ناويه تسهر في العمل النهارده. فبانجيون بيكون مع كون واللي بيكون بيلف على كل مؤسسة وان مهمته انه يكون مدير عشان يعرف ان فساد بالظبط، وبيروح يشوف بايك سجونغ وشايف انه لازم يتبع القواعد بشكل ادق من كده وانه هيشتغل بشكل كويس وينسى اي حاجة تانية شخصية في حياته، وبالفعل بيروح يتنكر علشان يروح يفرح في الحانة دي وبيكون بيحب الغنى بشكل كبير ولسه زي ما هو اصلا وبيفرح بشكل كبير، بس تكون بترن عليه وبتخليه يمشي فبيروح يتكلم معه وبتخليه يروح العمل على طول زي ما طلبوا منه، في حين ان سجونغ بتروح توصل يانغ جونسو وعاوزة تجيب عربية جديدة بما انها في منصب كويس، في حين ان بانجويون بيكون بيحاول يرد على الفون بس بيخبط في العربية اللي قدامه واللي بتكون عربية سجونغ اصلا، ومحتار يعمل ايه عشان لازم يروح العمل بسرعة بما ان المدير عايزاه وكمان مش لازم يبين هويته لأي حد، بس بينزل لسجونغ وبيخليها تستغرب وبيديها رقم المحامي بتاعه وبيجي ماشي بتشده وبتكسر نضارته وبتخليه مستغرب جدا علشان هو ازاي يعمل حادث ولسه صغير واكيد هو فقير بسبب قصة عربيته وعاوزاه يتصل بالشرطة، بس بيعرفها في انه ناوي يصلحها ليها وبتحاول تمنعه وبتقرر تروح معاه لقسم الشرطة في عربيته وهتروح معاه بالفعل، فبيروح يمشي معاه وشاكك في انه شافها قبل كده وبتفكر في انه بيعكسها، بس لما عربية الاسعاف بتيجي بيمشي وبتخاف منها على طول، فبيروح لجدته جونغ يون سان اللي شايف في انها تديله فرصه ياخد مكان ابنها اللي مات ويبقى المدير وناوي يثبت نفسه انه يكون رئيس مجموعه يونغ سونغ، وهي مش هتستحمل اي غلط صغير اصلا وبتروح العزا ده وبيقارن بينها وبين معاملتها ليه زمان وانها كانت بتحمله السبب في موت ابنها، وبيروح يمشي عشان يحاول يتناسى اللي حصل ده، فبيروح يدخل في المكان المخصص ليه ده واللي بيكون مجمع فيه كل حاجه بيحبها وبيستمتع، في حين ان سجونغ بتكون متضايقه بسبب اللي حصل وبتشوف انها تعذب المدير اللي هيجي بكره واللي بالفعل بيكون بان جيون رايح وجون عاوزها تعامله كويس وبتصرخ فيه، بس هنا بيروح يتابع كل حاجه موجوده وبيتكلموا عليه في انه لسه ما جاش
ومستنيين يحصل في ايه، وبيروح يتابع كلامها وانهم بيتأثروا جدا وبيشوفها وبيتصدم علشان ما كانش يتوقع في انها موجودة هنا. فبنروح للشاب ده واللي اسمه كيم شين وون، واللي بيكون مبسوط بس بيجيله بان وبيعرفه بان بقى المدير، واللي بنعرفه فانهم مقربين من بعض وبيحاول يتعامل معاه برسمية كده وبيمشي على طول. فبيوصل وبيخلي سجونغ تروح وتحييه، وبالفعل بتروح وبتلاقي انه مش بيرد عليها. فبتدخل وبتلاقيه وهو بيغير وراسم تنين عليه وبتشوفه، وبتفتكر ان هو ده اللي قابلته امبارح وبيخليها تسكت. وبيركزوا بعض هما الاتنين علشان شايف ان ده حاجه غريبه، وبيلومها علشان هي دخلت وشافته وهو بيغير، وبيعرفها ان اسمها حتى مش عاجبه. فبتروح وهي مستغربه علشان ازاي يبقى هو المدير عليها، ومستغربه وشايفه ان دي مصادفه، بس شايف انها صدفه نحس. فبيروحوا يتفقوا في ان ينسى كلامها ده، وده مقابل انها تنسى انها شافته بره العمل اصلا، وبيمشيها على طول وبيسجل في انها دخلت حاليا في مرحله الخطر، وده مرحله خطر اوليه ولازم يكون حذر منها. فسجونغ بتروح تفتكر اللي حصل بينها وبين بان، وشايفه في ان عنده كاريزما كبيره وازاي حظها يكون كده، وبتشتكي لصاحبتها سيوها جين اللي شايفه ان ده بيحصل في القصص الخياليه بس، واكيد هو عاوز منها بدايه جديده. بس سجونغ بتروح تفكر في انها ازاي تخلي بالها منه علشان اكيد هو مش سهل، وبتروح تاكل الوجبه المفضله ليه عشان تنسى وتعرف تركز في عملها. وبترفض تغير العربيه القديمه بتاعتها دي علشان هي لسه عندها اقساط وبتساعد ابوها في المال اللي محتاجه، وبتروح بتخليها تشوف الانستا بتاعها عشان تروج للمطعم، وده علشان هي فاتحاه ومش بيجيله اي زباين من وقت افتتاحه. فبنروح لبان جيون اللي بيجتمع بيهم وبيعرفهم في ان اللي هيحقق التارجت فيضاعف المكافأة بتاعته، وبيواجه سجونغ في انها ازاي يقولوا عليها قاتلة المديرين، وبيكون مركز معاها جدا ويكون بتجيب له قهوة مضاعفة وبيخليها تمشي بعد ما يشربوا، وبيفكر فيه وبيبين في انه كويس بس بيكون بيكره القهوة اصلا. فسجونغ بتكون ماشية مع جون وتشوي وبتفضل سرحانة في اللي حصل بينها وبينه، وبيفضل جون يعرفها ازاي تتعامل معاه. وفجأة بيكون بان جون واقف وبيفكر في المشروب الكويس ده، وعشان كده بتروح له وبتقترح عليه في انها تجيبه ليه، بس بينكر وبيروح يشتري القهوة، وبيرفض كمان انها تدفع عليه وبيمشي بعد ما حرجها على طول. فبيروح يمثل في انه بيشرب، واول ما بيبعد بيرميها على طول، بس انا بيشوف اللعبه دي اللي بيحبها، ولما بيجي ياخدها في طفل بيتخانق معاه عشانه، وبيفضل يقنع في انه يسيبها وبيتخانقوا سوا هما الاتنين. وفجاه سجونغ بتيجي وبيشوف انها وراه على طول، وبيخفف انه عايز اللعبه دي وبيديها للطفل اللي كان بيتخانق معاه عليها اصلا، وبيخليها تمشي وبيكون مش عاوز يدفع لها ثمنها خالص، وبيودع اللعبه وبيمشي وهو متضايق علشان هو كان بيخفي هويته من اي حد. بس سجونغ بتكون معاه على طول، وبكده هتكون خطر عليه ولازم يتخلص منها بأي طريقة ويستبعدها من منصبها. ولما تكون بتعرف ده بتكون مستغربة علشان هو شايف انها مش كويسة في العمل، وبيواجهها عشان ازاي مش واثقة فيه، وبيفكر مع كون ازاي يطردها من العمل وانما يخليها تكره العمل ويخليها تمشي من نفسها. فبيروح يجتمع معاه وبيكلفها بحاجات اكتر من اي شخص وبيحرجها تحت انظار من كون. بس سجونغ بترد عليها بتعجب كل كلامه وبتكون بتنظره في كل حاجه بيقولها وناويه تثبت له كل النتائج دي. فكون بتمشي وشايفه في انها شاطره جدا في عملها، وده بيضايق في بان جيون جدا علشان هي خصمه حاليا وناوي يوقعها باي طريقه. فبتروح الحمام وبتتكلم مع البنت دي اللي شايفاها في انها غريبه وبتتصرف كالكلاب في العمل، بس سجونغ بتقلب كل حاجه عليها وبتحرجها على طول وبتخليها متضايقه وبتمشي، وسو مش عارفه اللي بيحصل لها كده كل يوم مع كل الناس. فبنروح لشين اللي بيروح يتكلم مع تشوي وناوي يخرج معاه ويشربوا قهوه سوا، ومن الواضح في ان كيم شيوون بيحاول ياثر عليها اصلا. فبيروح يقابل بان جيون عشان هو اللي مخليه يتقرب من فرق عملها على امل يعرف حاجات كتير عشان يوقع سجونغ. فبيكون قاعد في المطعم وبيساعد النادلة واللي بتعجب بيه وبيعرفها في ان عنده حبيبه، واللي هنا بتوصل وبتكون متضايقه من ان كل معجب بيه كده، بس هو ناوي يريحها في اي حاجه عايزاها اصلا ومعجب بها فعلا. فسجونغ بتكون مع فرق عملها وبتكلموا على افعال بان جيون وانه بيكرهها جدا واكيد في شائعات كتير عليه، واللي هنا بيوصل ليهم هو وكون وبيستغربوا علشان ما كانش تتوقع في انه يجي لهم اساسا، وانه ازاي عرف انهم يجتمعوا سوا. وبتمثل في ان ده حفله ترحيب بيه بما انه تعين جديد، وبيبان في انه صارم جدا حتى في عمله. فسجونغ بتروح تهتم بيه في طعامه وبيكون بيعمل كل حاجه بنفسه وبيحرجها وبيخليها تشرب علشان هي ما كانتش بتعمل ده، ومن هنا بيدخل في منافسه معاه للشرب. وطبعا اي حد بيتحدى سجونغ في اي حاجه بتحب انها ما تخسرش خالص، وبيفضلوا هما الاتنين يشربوا عشان يشوفوا مين اللي هيكسب التاني، والمنافسه بتزيد اكتر واكتر، والكل شايف انهم غرباء. وكون بتقرر تمشي ومش ناويه تهتم ببان جيون خالص عشان هو قادر يهتم بنفسه، ومش عارفين يعملوا معاهم ايه. فبيعدي الوقت وبيسكروا كتير وبيفضل يشرب ورافض يستسلم قدامها خالص، وبتفكر في انه بيعمل ده عشان الحادث بس بينكر وشايف انه بيعملها اكنها عائق بالنسبه ليه، خصوصا انها مش بتحب تخسر خالص ومش بتحب تشوف اي حاجه مش عايزاها.
فبيعرفها في ان اي مدير يتمنى الاشخاص اللي بيشتغلوا بشكل كويس وانه مش بيكرهها بس هي خطيرة بالنسبة ليه، وعشان كده عاوز يتخلص منها وبيصدمها وبيفضل يعمل حركات غريبة وبيقول انها زي القنبلة اللي ممكن تفرقع فيه، وعشان كده بتقرر تتحداه اكتر في الشرب. فبنروح لكيم شين اللي بيشوف التعليقات على صفحة مطعم سيو ومبسوط، في حين ان سوجونغ بتشوف ان بان جيون نام من كتر الشرب وبتحاول تفوقه عشان يروح بيته وينام هناك احسن، وبيعرفها في انه عاوز يشرب مشروبات الاطفال دي وبتاخده وبتخليه يروح البيت في التاكسي احسن، وبتكون مستغربه منه وبتجيب له المشروب اللي عايزه. فهنا بقى وينسوب بيخلص عمل وهي بتروح له علشان اتاخر جدا، وبتكون شايف ان ملك المبنى بيستغله عشان يشتغل عنده ببلاش وعايزاه يهتم بنفسه بما انه كبر في السن وما عادش محتاج يعمل ده عشان هي كبرت خلاص، وبتمشي معاه وعايزاه يرتاح لسه. فبيعدي اليوم مع بان جيون اللي نايم بعد ما سكر كتير امبارح وخسر في المنافسه قدام سجونغ، وبيفوق على طول وبيفتكر كلامه لها امبارح وانها جابت المشروب ليه وبيتصدم ومش مصدق اللي حصل بينه وبين سجونغ وانه فعلا خسر قدامها ودمرت صورته، وبيتضايق وبيقرر انه مش هيسيبها في حالها بقى. فبيروح يتقابل مع جدته هيو وبيعرض لها المشروع الجديد اللي عاوز يعمله عشان يزود المبيعات، وعلى الرغم انه يتكلف كتير بس هينفعهم في المستقبل وعاوزاه ينجح مش زي زمان، ومن الواضح ان جدته ده مربياه له عقده نفسيه. فبيمشي ويكون مفكره في انه اتغلب على سجونغ ومسكرش وشايفه في انه يقدر يعمل ده ومش عارفه اللي حصل وبتمشي، في حين ان سجونغ بتفتكر كلامه وبتكون متضايقه ومش عارفه هو عايز يعمل معاها كده ليه. وفجاه بيجي لها كيم سوك وبيتكلم معاها عشان هي ما خسرتش امبارح وفرحانين بيها ومش عارفين يواجهها ازاي وسكران كده، وبتقول كل حاجه وبتكلمه بس بيوقفهم عشان لازم يشتغل عشان المشروع اللي هيعملوه، وبيدبسهم في حاجات هو ما قالش عليها اصلا وبيخليها تعرف مكانها ايه بالظبط بدل ما تطرد، وبيصدم الكل وبيخليها تروح له على طول بعد ما بتتضايق. فبتروح تزعق فيه علشان هو ازاي عاملها كده اصلا وناوية تتقاتل معاه بره العمل عشان هما بشر. فبيعرفها في ان قبلها تجيب لي استقالتها الاول وكون مش عارفه ايه اللي بيحصل بس بيزعق فيها، وبتعرض عليه في انه يطردها وجون بيجوا بيخرجها على طول، فكون بتعرفه في انه لازم يهدى علشان ممكن يبلغ عنه بالتنمر، وبتكون خرجته عن شعوره فعلا. فجون بيروح يهديها عشان هما كلهم بشر وبيحاولوا يجيبوا المال، وبيعرفها في ان الشائعه اللي بتقول في انه حفيد الشركه والورث لها اصلا، وبتخاف انها تطرد فعلا بما انه غني كده، وبتفكر في انه ازاي ما يطردهاش. فبيروح ياكل مع كام واللي بيكون اخد راي الناس في سجونغ وشايف انها مناسبه ليه، وبيفكر في انه بيعمل ده عشان يرتبط بيها بقى وكده بس بينكر عشان هي مش كده بالنسبه له. فبيعدي الوقت وبيروح يطلع وبيركز فيها وبيمشي على طول، بس سجونغ بتقرر في انها تتابعه وده وقت ما بيمشي، وبالفعل بتروح وراه وبتشوف انه بتظاهر انه زي باقي الناس مش وريث من الجيل التالت وغني بقى وكده. فبتفضل متابعاه وبتتصدم انه غير ملابسه كلها، وبتروح تتابعه وبتشوف انه رايح يعملها غناء وبتدخل فيه وهي مستغربه بس فجاه بيكون وراها وبتتصدم وده من غير ما يعرف هويتها اصلا. وبيروح لما الحفل بيبدا وبتشوف انه متفاعل معاهم جدا وان ده شخص غير اللي في العمل اساسا، وبتفضل مصدومه من كل حاجه بتشوفها كده. فبتروح وبتشوف صوره وحاسه في ان واحد تاني اصلا وبتفتكر كلامه وبتفكر في ان عنده حياه مزدوجه وبتبعت له صوره. فبيعدي الوقت وبيكون راح لها جري وهو خايف وابوها بيدخله وهي مصدومه وعاوز انه يكلمها وهو قلقان. فبيروح يقعدوا سوا وبيعرفها في ان خطته لها اتغيرت وناوي يحميها مقابل ده انها ما تعرفش اي حد باللي شافته خالص، وده بيفرحها بتوقع. وبيكون جعان جدا ومتردد ياكل ولا لا، وبتعرفه في ان اسمها عادي فازاي مش عاجبه، وبتروح تمسح صوره وبتكون مبسوطه جدا. فبيعدي اليوم وبتكون بقت في مزاج كويس وده عشان يبات في امان وظيفي، وبترحب ببان جيون لما بيوصل وبيستغربوا في انه بقى كويس معاها كده. فبيفضل كل شويه يرن عليها وعايزه ترد عليه في اي وقت، وبيروح يشغلها بشكل كبير وقرر يشغلها قدامه ويراقبها بما انها كشفت سره ومستغربه علشان حتى لو كان غني فهو بشر برضه، وبتعرفه انها بتشتغل بشكل كبير عشان دي طريقتها وهو كده علشان ده طبعه برضه. فبتخلص وسيب تراسلها وبيفكر في انها تبعت صورته ليها بس بتنكر وبتقرر تمشي وعاوز يراقبها وتكون جنبه على طول. فبيروح يختار ملابس ليه ويخليها تقعد جنبه وبتختار له كمان، بل لما بيختار بيجيب لها فستان عشان تلبسه ويروحوا سوا، ولما بتعمل ده وبيشوفها بيركز فيها جدا عشان هي جميله وبيمشي معاها. فكيم شوون بيوصل عند مطعم سيو بعد ما شاف صوره على انستا بس بيكون هيتصاب فهي بتلحقه على طول وبيركزوا ببعض وده على صور حبيبته. فبيدخلوا وبتكون شايفه انها مش نافعه في العلاقه معاه وبتقرر تنفصل عنه وبتشتمه وبتمشي على طول، وسو شايفه في انه كويس وده طالما ما خانهاش اصلا وبياكل منها.
فانا سجونغ بتروح حفل الاغنياء ده مع بان جيون ومش عايزه تتورط معاه في انها حبيبته، فبينكر ده عشان هي مش ذوقه اصلا، ولما بيشوف الناس ده بيسيبها وبتمشي، وبيروح يتكلموا عليه وبيتريقوا على عيلته كمان بسبب تحكم جدته فيه، ولانه مش عارف يرتبط كمان وحياته وحشه، وبيروح بيقرر يستفز فيه وبيكون هتخانق معاه. فسجونغ بيجي لها الشاب ده وعايزه تروح معاه بس بترفض، وبيجي يضربها بان بيجي وبيدافع عنها على طول، وبيقلبه في المياه وبيمسكها وبيركز فيها جدا علشان بيمثل في انها حبيبته، وبيتصدموا جدا هما الاتنين، والكل بيتصدم برضه من اللي حصل وهي كمان ومش عارفه هي حبيبته ولا لا، فبيعرفها في ان بيقول كده عادي اصلا، وبيعرفه في ان دي موظفه في شركته فلازم يدافع عنها وبيمشي وبيخليها مصدومه جدا. فبيعدي الوقت وبيروح في العربيه عشان الجو بيمطر، وانه عرف بالاخبار انها تمطر، وبينكر انه ما قابلش العميل المهم النهارده، وشايفه في انه مش بيحترم اي خصوصيه ليها عشان واخدها على طول من غير ما تاكل حتى، بس بينكر ده وشايف ان فيها طاقه وبيلاقي في انها جعانه فعلا، فبيروح المطعم وشايفه في ان دي هي وجبتها وعاوز انه ياكل معاه وياخد المشروب ده، ومش عارفه هو مش بيشرب غير القهوه ليه، واللي بيتدخل في كل حاجه كده عشان يوديها الامان الوظيفي، فمعنى كده انها اتدخل في حياتها عادي ولا لا، وبيستغرب انها عايزه الدميه دي، وبيلاقي في انها بقت في خطر اقل عليها حاليا عشان هي بتحب الالعاب برضه، فبتروح وبتشوفه فستان وبتلاقيه غالي جدا، وبتفكر في انها تبيعه بمال كتير وبتقرر انها تقلعه، بس بتفضل مش عارفه وكل حاجه بتكون بايظه معاها، وخصوصا الانوار اللي بتفصل كل شويه ومش بتستنى في ان ابوها يساعدها حتى علشان هي متعوده في انها تعمل كل حاجه بنفسها كده وبتفرح. فنروح لسيو اللي بيكون شنون عندها وحابب المكان علشان هو مش زحمه على عكس ما توقع، وانه في الحقيقه عرفه عن طريق منشوره على الانستا، وبيعرض عليها في انها تبقى تصور الطعام بصوره افضل، وبيديها نصايح انها ازاي تصور، ولما بتقرب منه قوي هو بيتاثر جدا، بس هي بتكون مشغوله في الصور وبتركز في اللي حصل، وبتعرض عليه في انهم يقضوا اليوم سوا، وده اللي بيحصل وبيقرروا يكونوا مع بعض بالفعل. فبنروح لبان جيون اللي بيكون بيشتري الالعاب بتاعته دي من على النت، وبيروح يسمع الاغاني بتاعته عشان يروق شويه، فبيعدي اليوم مع سيو اللي بتفوق بعد ما فضلت مع شنوون امبارح، وبيروح يوصلها الصبح المكان بيع السمك عشان هي تروح لاهلها، ومش عايزاه يروح معاه عشان هم عايزينها تتجوز من اي راجل وخلاص بعد ما اتطلقت، وبيقرر يروح العمل بالفعل، فبتروح لامها اللي بتلومها عشان قراراتها الغلط دي كلها وانها مفيش اي حاجه ماشيه معاها خالص، وبتقرر تساعدهم، فبان جيون بيرفض ياخد الفستان منها عشان هي جابت الفستان على طول، وبيروح يزعق معاها وبيكون عاوز يعاقبها، بس لما بتزعق فيه بيسيبها وبيمشي على طول، فبيروح يفتكر وقت ما شافها بالفستان ده لأول مرة وشايف إنها حلوة جدا وإنه كان مناسب عليها، فبتروح تتكلم عليه مع زمايلها بس بيجي وبتروح ترجع في كلامها على طول، وبيكون بيعرف يشوفها دايما بس بيجتمع معاهم وبتعرفوا في إنها اختارت مركز جنغنام علشان هو المكان الأول للتجارة، وبيتفق معاها في إنهم هيروحوا يختاروا المتجر ده بالفعل رغم المخاطر، وبتقرر تروح معاه عشان يشوفوا ده سوا، وتشيو وجون وسوك مفكرين في انهم متفقين على اختيارهم ده علشان اختيارهم شبه بعض فعلا. فبنروح لشنوون اللي بيكون سرحان وبيفتكر يوم امبارح وقت ما كان مع شنوون وبيفوق على طول، فبيروح يتقابلوا مع مدير فرع جنغنام في انهم لازم يجيبوا زباين جديده غير الزباين المعتادين، ولازم يعرفوا يجذبهم باي تكلفه عشان المكان يتعرف بسرعه، وعاوز يشوف المتجر بنفسه، وبتلاقي العلامه دي اللي بيستخدمها واللي بتستغرب علشان هو بيستخدمها على طول، وبتشوف الحرف اللي بيكون غلط، وبيلاقوا في ان الشاب ده بيتخانق مع العامله عشان ازاي يدفع مبلغ كبير في اعاده تصليحها اساسا، ومن هنا بان جيون بيجي وبيكون بيواجهه في انه مش عارف قيمتها، وبيروح يعرفه بنفسه، وبيلبس المنتج النضاره ده قدامه، وبيقول في انه شخص بيفهم في المنتجات دي، وبيخلي الكل مستغرب، وبيفكر في انه يتخانق معاه، بس بايك سكونغ بتوقفه كل ما بيجي يتدخل علشان كده هو اتخانق مع العميل ومش هيشتري اي حاجه، وبتعرض عليه انه يشتري نضاره جديده وهتعمل له خصم اقل من تكلفه الاصلاح دي، وبتخليه يجربها، وده بيخلي بان جيون مصدوم، وبيفتكر في ان ده المغني اللي كان بيشوفه زمان وبيعجب جدا بيه، وبيكون مستغرب وبيقرر انه يشتري نضاره جديده بالفعل، وبان جيون بيفضل مركز معاه حتى بعد ما مشي، وبيلاقي انه كان هيمنعه ويرتكب غلط عشان هيمنعه، وبتعرف ان ده المغني اللي كان في الحفل واللي كان معجب بيه، وبتعرض عليه انه يروح ويجيب توقيعه، بس بايك سجونغ بتقرر انها تاخد توقيعه بداله بدل ما حد يشوف ده، وبتروح له وبتعرفه في انها حضرت حفلته ومعجبه بيه جدا، وبتخليه يوقع عليها وبتعرفه في انه ممكن يتصور معاه، وبتخليه يروح ويتصوروا، وبيروح يركز عليها هو بس لوحده، وبيتصوروا بالفعل بس بيكون ده لوحده من غير بايك سجونغ، وبيصورها بشكل كبير، ومش عارفه في انه ازاي ما صوراش معاه كده عشان هي جابت لتوقيعه فرحان بشكل كبير علشان هو معجب بيه وخصوصا بالاغاني اللي بيغنيها على الرغم انه لسه مغني جديد، فبتتكلم معاه في انه انسان ولازم يستمتع بكل اللي بيحبه بغض النظر عن مكانته وبتأثر فيه، بس بيعرفها في ان جدته هي اللي بتختار نمط حياته، وبتستغرب وبتيجي تمشي بيوقفها قبل ما مياه تيجي عليها وبيخليها تركز فيه بشكل كبير،
وبيركزوا ببعض هما الاتنين، ومن الواضح ان ده اول ظهور للمشاعر بينهم، فبتعجب بالنافورة دي بسبب الالوان اللي بتطلع منها، وبيركز معاها وبيلاقي انها فرحانة، وبيبان انها طفلة على الرغم انها كبيرة، وبيتبسط ان ده كويس وعاوزة تستمتع بكل اللي بتشوفه ده، وناوي يسمع كلامها ويستمتع بالحاجات اللي في حياته بصورة أكبر، وبتتأثر وبيفضلوا واقفين سوا. فبيوصلوا الشركة وكون بتروح وبتستغرب في انه تراجع في رأيه كده تجاه بايك، وبيروح يفتكر اللي حصل. ومن هنا بايك سجونغ بتعرف جون وتشيو وسوك في ان بان جون طلع مش وحش، وبيستغربوا علشان كانوا مفكرين انها بتكرهه كده. فبيعدي الوقت مع سجونغ وهي في العمل وسهرانة كعادتها، وبتقرر تسهر، بس هنا بان جيون بيلاقي في انها بتشتغل لوقت متأخر، وبيكون رافض انها تفضل بعد ما بيمشي، وعاوز انها تمشي وكمان تبقى تحتفظ بفستان علشان هو جميل عليها وبيتأثر، وهي كمان وبتحاول تتجوز الموضوع ده. فبيروح وبيكون مبسوط بالتوقيع خاص بمغني، ومستعد ان يحط حاجة جديدة لأوضته اللي بيحبها واللي فيها كل حاجته، وبيسيبها عشان يتكلم مع شخص. فبيروح لشين وون واللي بيلاقي انه مبسوط بالمنشورات على الانستا الخاصة بمطعم سيو، وبان بيستغرب منه، وعشان كده شين بيعرفه في انه ما كانش بيؤمن بالقدر، بس من الواضح انه صدقه. وده بيخلي بان يفتكر زمان وقت رفض سونغ ليه، وبيحذره في انه ما يقعش في حب شخص واحد، وبيلاقي في انه يفكر في حبه الاول، وبيضايقه وبيجري وراه على طول. فبيعدي اليوم مع سجونغ اللي بتفوق وبترتب كل حاجتها، وبتركز في فستان وشايفه في انه مناسب ليها، بس بتقرر تحتفظ بيه. فبنروح لبان جيون اللي بيكون بيمارس الرياضة وبيخلص، فبيروح يشوف الفون وبيلاقي في انه طلبه اتشحن، وبيفرح جدا من ده. فبيوصل البيت وبيفرح في انه بقى لوحده، وبيقرر يروح لأوضته السرية على طول عشان يستعد في انه يفتح طلبات الشحن بتاعته دي، وشايف في ان ده المكان الكويس عشان يطلع حاجة جديدة ليه. وبيروح يهتم بكل الألعاب بتاعته دي، وبينظف كل مكان في الأوضة، وبيستمتع بالأغاني وفرحان بشكل كبير. وبيفتكر كلام سجون غليف انه كويس عشان هو مهتم بحاجه، ودي حاجه نادره فلازم يهتم وبيستمتع بها لقد ما يقدر، وبيفرح جدا من كلامها ده وبيرتاح. فبنروح لمطعم سيو اللي بيجي لها حاجات كتيره وديكورات، وده من التنين الاسود، ومن الواضح انها تواصل معاه عن طريق اللعبه. ولما سيو بتيجي بتستغرب عشان هي ازاي عامله كده وجاي لها كل هديه غاليه دي، وبتتصدم لما بتلاقي في ان ده من التنين الاسود، وبتتصدم علشان ازاي تكون لسه على تواصل معاه رغم انه خدعهم اساسا. وبتبرر ده في انه كويس في اللعب، وبتروح تخرج عشان هي متضايقه منه، وعشان سيوت صلاحها بتقرر تتخلص من كل ده، بس بترفض تخليها تعمل كده ومتضايقه من التنين الاسود. فبيعدي اليوم وبتروح مع بانجي يوم وبيعرفها عن الطقس، وبتشوف الساعه بتاعته دي اللي بتعرف كل حاجه، وبتقرب منه وبتاثر من تقربها، وبتفضل تستكشف فيه كل حاجه، ومش عارف هي تفضل مقربه منه كده لغايه امتى. فلما بتبص له بيتصدموا وبييجوا يركزوا ببعض، كون بتيجي وبتخليها مرتبكه وبتروح تمشي على طول، وبيكونوا كلهم متوترين. فبيمشوا وكون بتتكلم معاه، وسجونغ بتشوف الكبسوله دي ودي اللعبه بتاعته، وبيبصوا لبعض، وبيقرر يمشي بحجه انه نسي حاجه في العربيه، وبيكون مصدوم وبيروح يجري على البيت على طول عشان يشوف اللعبه الغاليه دي بتاعته ولا لا. وبيدخل للالعاب الكبسوله دي ومش مصدق في ان دي تكون بتاعته، بس بيشوف وبتطلع هي، وبيكون مرعوب وبيتصدم جدا. وده بيفكره بزمان وقت ما كان مروح البيت متأخر كده، وبيلاقي في ان يوم حضرها مراسم التأبين لأمه وأبوه، وبتلومه علشان هو اتأخر عليها وقت كبير كده، وعايزة تعرف هو كان فين، وبتضربه بالقلم على طول. وبتعرفه في ان ما عندهاش حفيد زيه، وازاي يبقى مكان ابنها هو في الحالة دي. وبيروح يشوف الألعاب بتاعته دي واللي هو بيحبها، وبتجيب اللوم عليه في موت ابنها وان مات بسبب الألعاب دي، وعشان كده بيرقع وعاوزها تسامحه، بس بتفضل رافضاه على طول علشان هي مش هتعرف تعتمد عليه تاني، وبتخليهم يرموها على طول، وبيفضل رافض وبيبكي وبتأسف ليها. وبتكون جدته دي ست وحشة جدا وحابساه بره ومش بتسمع عليه خالص، علشان هي تروح تحرق كل الألعاب بتاعته دي والدمية دي اللي كانت من أهله. وأما بيشوفها بتتحرق قدامه بيفتكر زمان وقت ما كانوا سوا مبسوطين، بس بيفضل يبكي بشكل كبير، والسما بتمطر عليه وكل حاجة بتضيع. وبتكون دي عقدة عنده من زمان، بس في الآخر بيلاقي اللعبة بتاعته، وبكده اللي في العمل دي مش بتاعته. فبيروح يشوفوا مين اللي جابها في العمل عشان هي غالية، وبان بيجي وبيسمع كلامهم في ان ازاي راجل كبير بيجمع الحاجات دي، وبينكروا ان حد فيهم ممكن يعمل كده، وشايف انهم جاهلين وبيمشي على طول. فبيروحوا يعلنوا عليها، وسجونغ بتروح له وبتعرفوا عن اللعبه اللي معاها، وبينكر انه مش بيحب الحاجات دي، وبتلاحظ انه متضايق وغريب. وبتيجي تمشي بيقرر انها ترجع عليه فستان على الرغم انه قال لها تحتفظ بيه، وبيغلط فيها علشان هو مش هيتبر عليها يعني، وبيجيب ان على طول بيساعدها، بس بتعرفه
في ان هي اللي بتساعده عشان بتخفي سره، وبيكون وحش جدا بالفعل، وبتقرر ترجعه ليه. فبتروح تتواصل مع اللي بعته ليه وناويه تجيبه من تاني، وبتكون مش عارفه تتصرف ازاي. فبان جيون بيفتكر كلامه وهو حزين، وبيجيله الطرد بتاعه، وبيقرر يروح يهتم بيه على طول ويخرجه، وبيفرح بيه جدا. بس فجأة بيفصل وبيكون مش عارف يصلحه خالص، وبيحاول يشوف اي حاجه تساعده، وبيدور على متجر عشان يصلحه. فانا بيرن على وينسوب اللي بيكون عاوزه يجي، وعلى الرغم ان عنده مواعيد بتقرر سجون انها تروح بداله بما انها بتساعده برضه. ومن هنا بتروح ليه وبيتواصل معاها، وبيبعت لها كل حاجه عشان هي متصوره ويتابعها. وبالفعل بتدخل وبتعجب بالمكان، وبتشوف ان ده المكان اللي هتروح فيه. بس انا بتيجي وبيرن عليها وبيغير صوته، وبيحس ان صوتها مش غريب، وبتعرف ان ده بان جيون. وخصوصا لما بتشوف التوقيع، واول ما بيشوفها بيتصدم وبيجري يلحقها. بس هي بتفتح الباب وبتتصدم لما بتشوف غرفة الألعاب بتاعته دي كلها، وبتفضل واقفة مصدومة مع بان جيون هو صغير وقت ما كان في العربية مع أبوه وأمه، وده علشان يروح لحفل الكرتون بتاعه واللي كانوا حابين يفرحوه أصلا. بس فجأة بيلاقي إن في عربية جاية تدخل فيها عن قصد، وبيحصل حادث ليهم وبيحاولوا يحموه. وبالفعل بتكون أمه حميته هي ماتت من الحادث، ومش بيفوق لأبوه ولا أمه. بس الإسعاف بيجي وبياخدوه على طول وبيطلعوا أهله، وبيبص لهم بيلاقي إنهم ماتوا خلاص قدام عينه، وده بسبب حادث، وما عادش باقي غير الدمية اللي منهم دي. فبيروح هو حزين على فراق أهله. بس جدته هيو بتلوم على موتهم، وإن ابنها ما كانش هيموت لولاه، ومش عايزاه يبكي خالص. وبتكون كل همها على الأسهم الخاصة بالشركات بتاعتها، وبتسيبه لوحده. ومن وقت ما أهله ماتوا كان شخص على طول بيتلم من جدته، وكل شوية يفتكر الحادث اللي حصل، وبيكون مش قادر يتجاوز فراق امه وابوه. فبينزل بيلاقي ان جدته هيو بتبكي على فراق ابنها عشان ده ذكرى وفاتهم، وبتفضل تبكي عليه وقت طويل، وبتجيب كل اللوم على بان جيون، واللي بيروح يشوف نفسه في ان لولاه ما كانوش ماتوا. وبيجيب كل الغلط عليه وبيبكي كتير، وبيقول في انه ما كانش الوحيد اللي خسر اللي بيحبهم في اليوم ده. وبيروح يعرف جدته هيو فانه يحل محل ابوه، وجدته بدأت تتصرف معاه على الاساس ده، وقرر يعمل الاوضه بتاعته دي علشان يعيش فيها مع نفسه ويعرف يستمتع فيها. واللي هنا سجونغ بتدخل وبتشوف كل اللي فيها ده، وبتكون مصدومه ان مدير بان جيون اللي عاقل قدامهم بيكون بيحب الالعاب وطفل كده في نفسه، وبيكون رايح جري. بس بتشوف كل حاجه وبتحب ده جدا. فبيوصل بيمثل في انها مش اوضته، وان دي اوضه ابن اخوه، بيخليها مستغربه. وبيحاول يقول كل حاجه وبينكر ده، وان بيحب الاغاني والرسوم المتحركه، وبيرفض يخليها تشتغل علشان هو عاوز خبير. وعشان كده بتقرر انها اللي تصلح كل ده، وبيكون خايف لا تكسرها عشان فضل وقت طويل عشان يجيبها لهنا. ولما بتستغرب بيجيبها في ان ده ابن اخوه، بس هي بتكون فاهمه، وعشان كده بتخليه يستنى لغايه ما بتخلص. وبيروح بيحاول يكون كويس عشان بلاش يتوتر قدامها وما تحسش باي حاجه. فنروح لونسوب اللي بيكون شغال في العمل بشكل كويس، في حين ان سوجونغ بتروح تصلح الجهاز الخاص ببان جيون، واللي لما بيشغله بيفرح بشكل كبير. وبتستغرب عشان شايف ان صوت عالي زي ما كان الحفلات كده، وبتلاقي انه بيحاول يرقص على قد ما يقدر ومستمتع قوي كده. وبتقفل المزيكا وبتروح تشغلها تاني، وبتشوف انه بيتحرك معاه من غير ما يحس، ومستغربه منه جدا علشان باين انه طفل جدا ليها. ولما بيفوق بيروح يقفلها، وبيعرفها في ان هو وابن اخوه زي بعض في ذوقهم. وطبعا بتحاول تصدق ده، واما بتروح تلمس اي كتب بيوقفها علشان الحاجات دي نادره، وبتعرف منه كل حاجه بتوقعه في الكلام في ان كل الحاجات دي ليه اساسا، وان وحيد ملوش اي حد. فبيروح يواجهها في انها لو قالت ان كل ده تبعه فايه اللي هيحصل، وبيكون خايف. بس هي شايفه في انها اتقربت منه اكتر وعرفت ذوقه وحياته ماشيه ازاي، وبتيجي تمشي بتكون هتقع. فبيسيبوا الكتب الغاليه دي وبيروح يلحقها على طول، وبيركزوا بعض هما الاثنين وبيكونوا مستغربين، وبيطمن عليها وبيخليها ترتبك. فبتروح تجمع كل حاجتها، وبيكون بعت المال على حساب ابوها، وبتتكلم على الفستان وشايف انها باعته وازاي تعمل كده علشان هو كان هديه منه ليها، وبيخليها مستغربه. وفجاه فونها بيرن وبيعرفها في ان ابوها راح المشفى، وبتقرر تمشي على طول، وبيقرر يروح يوصلها مخصوص ويكون معاها بدل ما يحصل لها اي حاجه في الطريق. فبتسمع كلامه وبتخليه يوصلها. فبتروح تعرف من الدكتور في ان ابوها رجله اتكسرت وعملوا الجراحه بشكل كويس، وان هينتقل لاوضه كبار الشخصيات، وده بسبب بان جيون طبعا. فبتروح تطمن عليه وبيطمنها عليه على طول، وبيفرح في انها جايه تطمن عليه، وبتعرفه في انه يرجع عشان يعمل ايه طعام كويس، وبيكون هيهتم بيه عشان خاطر سجونغ، وبيخليه ما يشيلش اي هم علشان ما يهتموا بيه بسبب سجونغ، وبيخليها مستغربه. وبيقرر يمشي على طول. فبتروح تمشي معاه وشايف انها قريبه من ابوها جدا، وبتشكره في انه كان معاه عشان اكيد كانت هتكون مرتبكه لوحدها وكمان في جناح الشخصيات المهمه، وبتضحك. وده بيخليه مستغرب علشان هي مش بتضحك على طول وبيمشي. فبتروح تقعد لوحدها وبتفتكر زمان وقت ما كانت صغيره وهي قاعده مع ماما في المشفى ومغمى عليها، وبتروح تشوف نفسها وبترتاح انها لسه عايشه وبتبكي.
وخايفة على ابوها لا يسيبها وحيدة زي ما امها عملت كده. وفجأة بان جيون بيجي وبيشوفها وهي قاعدة وبتبكي وبتبعت ليه انه يروح وهي هتكون كويسة، وبيستغرب من التمسك بتاعها ده. فهنا ابن سوبان بيجي وبيكون خايف على ابوه ومش عاوز يموت قبل ما يشوفه وهو بيتجوز. بس دي بتكون سجونغ وبيعرف ان ابوه كويس حاليا علشان هو بقى بيخاف عليه بما انهم ما كانوش مقربين من بعض. وبيتكلم معاه في ان سجونغ هي اللي خلت المدير بتاعها يحجز له هنا، وبيفكر في انهم مرتبطين بقى، بس بتفضل تنكر. واخوها شايف انها اكيد اكبر منه. فبان جيون بيروح يشوف ادوات سجونغ وبيبعت لها في انه ساب هديه لابوها، فبتروح تاخدها وبالفعل بتروح تشوف انه جاب لها الدميه اللي كانت عايزاها وبتفرح عشان افتكرها. فبيعدي اليوم وتشو وجون وسوك بيتكلموا على ان سجونغ اخدت اجازه وده من زمان، وبتيجي يون بتعرفهم في ان اللعبه دي بتاعتها وبيستغربوا علشان في شخص كبير بيحب الالعاب دي وبيجمعها كده. فسجونغ بتهتم بابوها وبان بيعرفها في انها سابت صندوق الادوات في بيته، ولما سوبان بيجي بيقرر يخليها تروح وهو يهتم بابوها وبتكون رافضه عشان ده وقت امتحاناته. وبيعرفها في انها مش بنته الوحيده ومش عاوزه تتعب عشان هي اللي بتهتم بيهم هما الاتنين، وبتدفع مصاريف دراسته وعاوزه ترتاح وتبقى تيجي. وبتعرفه على اللي يعمله ويبقى يتصل بيها لما يحصل اي حاجه، وبتضربه لما بتزمر عليها. فبتروح لبان جيون وبتاخد منه الادوات بتاعتها وبترفض انه يعوضها لما خبط عربيتها علشان هتشيل ده قصاد الفستان، وبتيجي تمشي العربيه بتاعتها بتعطل وبتكون متضايقه، وعشان كده بان جيون بيروح لها على طول وبتعرفه في ان العربيه بتعطل منها على طول، وبيكون مش عايزه تكون في عربيه زي دي علشان هي مهمه في الشركه وخايف انها تمشي بيها تتعرض لحادث او اي حاجه. فبيروح لمركز الاصلاح وبيطمن على ابوها، بيعرفها في انها مش هتبقى تبكي تاني، وشايف انها ما كانتش بتبكي بسبب ابوها علشان هي افتكرت طفولتها علشان هي كانت مع امها وهي بتموت وقت ما كانت تعبانه. وبيعرفها في انها بتحاول تنسى اللي حصل وتستمتع بالالعاب، وشايفه في ان العاب الفيديو كويسه على الرغم انها اتاذت منها زمان عشان في شخص ضحك عليها. فبيكون مستغرب ان عربيتها لسه شغاله لغايه دلوقتي، وبيروح بيقرر يديها العربيه دي تستخدمها لغايه ما عربيتها تخلص تصليحها وهيأجرها لها باسمه. وشايفه في ان ده كتير عليها فبيروح يعرفها في انه كويس كرئيس وكريم فلازم تقبلها عشان هتحتاج ليها لما ابوها يخرج من المشفى، وشايف انها بترفضها حاليا بس هتقبلها لما تسوقها، وبتعمل ده وتفرح بيها على طول. فبنروح لشنوون اللي بيجي له رساله من الظهور في برنامج وبيتابع مطعم سيو، بيلاقي في انها مش بتقول حاجه اصلا. فانا بيخبطوا في بانجيون وبيخبطوا فيهم وبتكسر التاب بتاعه، وابوه بيجي وبيخليه يتاسف ليه وناوي يعوضه. فبيعرفه انه مش خطأه ويبقى يشتري من يونغ سونغ عشان يعوضه فعلا، وبيمشي وبيخلي كون مستغربه جدا وبيمشي معاها وبيرفض انها تبقى تتصل بسجونغ علشان هو معاه فون تاني. فبتكون مع فريقها وبيفكروا يعملوا ايه في المشروع، بس بان جيون بيرن عليها وبيعرفها في انها تسمعه في حاجه مهمه عشان حاليا علاقتهم مفيش رجوع فيها، وبيخليها مصدومه وبيروح يعرفها في انه محتاج للملف اللي موجود على الكمبيوتر بتاعه وهيديها كلمه السر واللي بتكون رياوه اكومادا واللي بتقول في انه الشيطان، وبتعرف انها كلمه يابانيه وبتكون مستغربه جدا وبتغلط فيها وبتخليه يقولها اكتر من مره وبتعصب عليها لغايه ما بيفتح بالفعل وهتبعته له على طول. فبيروح يقابل جدته هيو اللي بتيجي عشان تشوف المشروع الجديد، وبتعرفه في ان قبل ما يبدا هيعمل فحص داخلي الاول وبيوافق بالفعل. فبنروح لشنوون هو مع صاحبه وبيتكلم معاه عن حبيبته اللي سابته واللي شايف انه مش بيفكر فيها حتى وانه مجنون، بس بيروح يتكلم مع سيو في ان الديكور بقى كويس وبتعرفه في ان هو من التنين الاسود وبيفكر في انها كانت في عصابه بقى. فسجونغ بتفتكر كلام بانجيون وبتضحك عليه، واخوها شايف في انها غريبه وبيكون بيجي هنا على طول عشان حابب المكان. فشنوون بيروح يعرف صاحبه في انه مش عاوز يشوف حبيبته من تاني، وبيفكر في سيو عشان هو عاوز يشوفها على طول واللي بتكون بتنظف وبتروح ترقص على الاغاني دي، وهو بيجي وبيشوفها وبيكون متابعها وفرحان جدا بيها وبيضحك على رقصها ده، ولما بتشوفه بيحييها على طول. فبيروح عشان يعرفوا اسماء بعض وبيرد عليها انهم يرتبطوا وبتستغرب وبترفض ترتبط، وبيفكر في انه استعجل جدا ولازم يفضلوا سوا شويه عشان تتاكد من مشاعره. فبتعرفه في انها مصدقاه بس بتفضل ترفض برضه علشان هي مش مهتميه بالارتباط لفتره، وبيوافق على قرارها ده. فبان بيجي لسجونغ اللي ماسكه نفسها من الضحك وعايزاه يغير كلمة السر عشان مش لاقي عليه، وبتعصب فيه وعشان تعديه بتجيب ليه مشروب الشوكولاتة اللي بيحبه وانه يشربه من غير ما حد ياخد باله، وبيفرح وهي بتتابع ده وبتفرح برضه وشايف ان في شخص واحد عارف اسراره، وهي بتفتكر التنين الاسود اللي كانت بتقول له كل حاجة وبتحزن. فبنروح لسيو اللي بتشوف بانجيون وبتعرف ان ده هو التنين الاسود وبيتصدم، فبيروح يتقابلوا وبيقرر يتأسف لها على اللي حصل زمان وانه كان اذى الفريق، وبيكون قرر يروح لامريكا عشان يدرس وقتها ما كانوش يعرفوه، وبيكون بيفتكر كل ده عشان هما بيتكلموا من وقتها، وبيروحوا يقعدوا سوا ومش عايز تعرفه او تبين ده
وبتكون بتكلمه من غير ما يقعدوا سوا وبتودعه على طول، وبتكون مستغربة علشان هو متخفي قوي كده. فبتجيلها سجونغ وبتقرر تمشي علشان هما يتعاشوا سوا، وبتطمن على ابوها وان المدير بتاعها اللي كانت شايفاه وحش ساعدها وحاسه في انه كويس ولطيف. وسيو بتفكر في انها عايزه ترتبط بيه علشان كانت بتحب تكون لوحدها على طول. فبنروح لاهل شنوون هو مع عيلته، وبيهتم بامه على طول وبيقدم لها الزهور وعاوزه يتجوز بقى، وعشان كان بيبحث عن مطعم سيو وبيكون فرحان بها جدا وبيعجب بكل حاجه خاصه بيها. فبيعدي اليوم مع سجونغ اللي بتشوف قائمه المتاجر، وبتروح ليون عشان هي بتختار حاجات اقل من المتوقع وهتسبب لهم خسائر، وبتكون متعارضه معاه فيها وبيزعلوا. فبيجتمعوا وبتروح تعرف في ان في 3 علامات تجاريه مبيعاتها اقل، وهي اللي بتشوف ده والحاف ان ده بيكون اختبار منه وهي نجحت فيه. فبيخلص وبيروح يعرف انها على السطح وبيطلع لها وهي متضايقه علشان هو كان بيختبرها وحابب يعرف هي بتعمل ايه عشان تكون كويسه، وبيرفض يسيبها على طول وانه يفضل جنبه وبيأثر فيها. فبياخدها لمدينه الالعاب دي وشايف انه يكون كويس معاها، بس في الحقيقه بيقرروا يروحوا يلعبوا هما الاتنين وبيقرر يتحداها وبتقرر تساعده وبتعمل في الناحيتين، والكل بيشوفها بيحيوها على طول لما بتنجح. ومن هنا بيروحوا يتحدوا بعض علشان هما مش بيحبوا الخساره خالص وبيتبسطوا وبيلعبوا سوا، وبتكون بتخسر منه وبتمسكه عشان يلعبوا تاني ويحاولوا من جديد. فسيو بتكون سهرانه وبترن على سجونغ وبتعرفها في ان مديرها حب يلعب معاها وبتفكر في انها تجيله المطعم عشان يتعشوا سوا، وبالفعل بيخلصوا وبيقرر يروح معاه وما كانش عايز يروح، وبيروح يساعدها في ربط الحذاء بتاعها وبيأثر فيها. ومن الواضح انهم يحبوا بعض هما الاتنين وبيفضلوا مركزين، بس سيو بترن عليها وبتعرفها في انها ما تجيش علشان التنين الاسود هناك وبتتصدم. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.